مالك مالك على جهة. السلام عليكم، salut. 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 Ça va؟ بسم الله. عاود ابراهيم، ça va ma chérie، ça va bien؟ ابراهيم صاحبي، مرحبا بك ابراهيم. Vous allez bien؟ ابراهيم صاحبي العالميه، ابراهيم صاحبي، كي راك داير؟ يشوف خضير وقال لك شكون طلع مع عليك. جيت خضير هذا بيديها، هذه قوريه، راه بيديها قوريه، راه يحشي لها وراه يحوس يصنعك وعطو بالسيف. انا جيت دوك. نزلوا تحت نكلاشوه ابراهيم، نزلوا وحدنا. راحت راحت، لا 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 كروسه. راحت. لا لا كروسه، لا تشكم عليكم. الحقها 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 خضير الحقها. تبعوا فيا كي الجراد. قال لك الحقها. ابراهيم، علاك تجيبها مورايا؟ علاك تجيبها مورايا؟ ماني نديك في النساء بعدك، راك تغير مني ولا شتا؟ هاي جت ساره. مرحبا. ما مرحبا. ساره. هلا ساره، هلا، لاباس؟ هلا، الحمد لله. هذه قاعدة تتباقت هذه. حب هذه تقول السبيطار هذه. ها كون تلاقاو الدار البرانيه نخيل ما نطيقش نقبلك، روحوا روحوا نتلاقاو الدار البرانيه، لحقوني لحقوني هذو. لا خليها تهود، خليها هي تهود ويهود خضيرو. تهود خضير. خضيرو خلاها، اسمع، خضيرو طاي والفوه والفوه بالتحلب والفوه. انا قسما بالله ديتوا لي مراة وتجيبوا لي مراة باش نزق، قسما بالله تجبروا لي مراة، انا كنت مرتي. صح اقعد مع خضير، اقعد مع انا خويا. تخيل معنا بين نرقي لها، ناديه فيها جننا بين نرقي لها. انا كنت بمراه، جيبوا لي هذيك الروخه، انا ديتوا لي هذيك وجبتوا لي. صح، هذا كنا هي غير دير في الجولة. لا لا، وعندي موضوع انا وابراهيم بين هضروا اليوم على الفصول الاربعة والشتاء والصيف وكيف هي. راح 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 راح. شنو نقول لكم؟ راحت المراة راحت. ارجع ارجع. كنت بنتلاقى بها وبدي rendez-vous جاي عندي le 15، راحت. حيزيك كي ça va ابراهيم؟ واه حبيبي. وانا راك تشوفني تسمي، انا ما فهمتش، انا تشوف انا جنانه. هاي تبلوكا. ابراهيم صاحبي انا، وابراهيم صاحبي، ابراهيم صاحبي انا، وابراهيم يفهمني غير انا، وعندنا مواضيع بزاف انا وياه. خاوتي زيدوا بارطاجونا شوية الله يحفظكم. شكون هذا اللي طلع علي bloqué؟ هاي bloqué ال live، مش عارف علاه bloqué. هاي bloqué ال live، هاي bloqué. يا حال. والله لا bloqué، ميكم تطلعوا كاع bloqué عندنا، كي عندك كي عند ابراهيم. انا غادي نهود، انا غادي نكوبي كاع ال live. اروح عندي خدير، اروح عندي بعث لي كاش حوته ولا اروح. صح، دوك نجي، دوك غادي نبحث لك عن واحد صاحبي متكسر، انا غادي نبعثه لك. والله تسلى حوته، والله لا تسختك، والله تسلى حوته. تبحث لي تخلي عندي ذاك سدوا العاقبة. هاو جاب لي. دعمني دعمني. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كيف حالكم يا أصدقاء؟ بدا يخبط في راسه. شاف بلينك راه يخبش. مالك؟ صاحبنا ابراهيم صاحبي. شوف الذيب الغابة كيضحك. باتو الحكا قد باتو. ابتسام كوكو. دير خاوتي كبسونا تنديرو جولة ومن بعد نطلق شوية، ومن بعد نتشو عندي موضوع مع ابراهيم. ديروا كبسونا خاوتي بعد تنطلق الحية، حيه كاع الكويسيه. حمزة راني مهود. كاش ما تعطيني نرسل ابراهيم، راني مهود. اي بي سقسيكم حمزة، هذيك اللي حرق الغابة قال لك لابس تريكو احمر، اللي حرق الغابة تاع عشعشه تاع بوسكي قال لك لابس تريكو احمر. علي راك على ابراهيم بحال. انا ما قلتش ابراهيم، قلت لك اللي كان شافوه لابس تريكو احمر وسمين. لا شكرا. هذا راك ابراهيم، هذا راه بيجيب لك الرقاد، هذا راه بيجيبهم لك للدار. قال لك اللي حرق الغابة تاع بوسكي شافوه وكان لابس تريكو احمر وسمين. اقول لك والتريكو لبسو غير اليوم بدل التريكو، وكان لابس واحد ديك حال يامس. يكون يحسبوها صحيح. ابراهيم دبر راسك اودي، دبر راسك اودي. طرق الدولة تبع شاهد اقوال اعيان. هو اللي يطيح لك، هو اللي يهدر، هدر كيما راه يهدر هو. طيح لي. عنده صح، عنده صح، كيما طيح له. سي محمد parce que تهمو. شتها الساعة، شتها الساعة، قال لك باللي كان لابس تريكو احمر ودي كاسكيطة وسمين. ابراهيم سمين ولا ابراهيم قليل المسكين؟ ابراهيم كاع شتا فيه ابراهيم كاع فيها 4 قناطر ولا 5 كم هي. قال لك بلي كان يجري، وقال لك كان هو في بوسكي وصابوه وسمين. علاش شعلت النار ابراهيم؟ يشعل النار تما. غيشعل النار في بوسكي c'est vrai ولا يكذب؟ والله لا يشعل النار في بوسكي. وكاين واحد ابراهيم كيما الفلوس درتو اثنين انتوما. اخ دير اسكت اسكت صايا اسكت، دوك يقلع لك ما تقوليش على راه يطيح ولا راه يخسر، والله يدعي لك، والله نقول لك والله النوم ما تشمخك. صافي انتوما ما تبغوش الصح. لا ما تهضرش في صاحبي كيما هكا. parce que الله يسحبك مركبي. الله يعطيك الجدري يا ابراهيم. راه اي انا غادي couper live، انا غادي كاع ن couper live، غادي نجي عندك غادي بين عمني بغيت couper live على حوستونا. ذكر باش يعاود يطلع معاكم، باش يعاود يطلع غادي يسيبني ما يطلعش. ايام بعد يا حمزة ما يطلعش ضروري. ابراهيم انا مهود باش يطلع معاكم. صح. وخير يا حمزة. خرب لك. خرب شوية بصحتك. شو بليك؟ كيف الحال؟ الله يسلمك يا صاحبي. سلام حمزة. هي كرة هي ها. سلام لاباس؟ الحمد لله خويا ابراهيم بخير. سلام والله غير خاي اختي الحمد لله. الحمد لله. كي دايرة حمزة فين غبرتي؟ كوباك على ال live. لاباس؟ نعم. لا نعلى حمزة كوباك على ال live. تاع نص دوس. حمزة قال الهضرة.